السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم الدكتور محمد رجب، أخصائي طب الأطفال وحديث الولادة. إن شاء الله هنتكلم في الفيديو ده عن الكحة عند الأطفال، إيه هي أنواع الكحة عند الأطفال، وإيه هي أسباب الكحة عند الأطفال، وإيه هي طرق العلاج والوقاية من الكحة، وإمتى لازم نروح للدكتور وما ينفعش إن إحنا نعالج الكحة في البيت. فتابعوا معايا الفيديو للآخر. الكحة عند الأطفال بتكون نوعين، لا إما كحة ناشفة، لا إما كحة رطبة. والكحة الناشفة دي الطفل بيفضل يكح كتير بس ما بيطلعش إفرازات مع الكحة. الكحة الرطبة الطفل بيفضل يكح وبيطلع إفرازات مع الكحة. الإفرازات ديت بتكون بلون معين، وكل لون بيدل على مرض مختلف عن المرض التاني. طيب إيه هي أسباب الكحة عند الأطفال؟ الكحة عند الأطفال ممكن يكون أسبابها مشكلة في الجيوب الأنفية، التهابات في الجيوب الأنفية أو حساسية في الجيوب الأنفية، أو إفرازات ما خلف الأنف اللي هي البوست نيزل ديسشارج. الطفل يكون عنده دور برد والإفرازات دي الطفل بيبلعها تنزل على القصبة الهوائية تسبب إن الطفل يفضل كحة ويكح كتير. أو لو الطفل عنده احتقان في الحلق، أو التهابات في القصبة الهوائية، أو التهاب رئوي، كل الأسباب دي تسبب لي إن الطفل يفضل يكح. أو لو الطفل عنده حساسية على الصدر أو ربو الطفل برضه بيفضل يكح. أو لو الطفل بيلعب بأي ألعاب ولعب وبلع أي معدن الطفل ساعتها هيفضل يكح كتير. أو لو الطفل عنده مشكلة في المريء اللي هو ارتجاع في المريء. دايما بنلاقي الأطفال اللي هي عندها ارتجاع في المريء لما تيجي تبلع اللبن أو الأكل الحاجات دي كلها بترجع في المريء وتخش القصبة الهوائية تسبب لي إن الطفل يفضل يكح كتير، وممكن تسبب لي إن الطفل يخش في التهاب رئوي. كل الحاجات دي تسبب لي كحة عند الأطفال. وكذلك السعال الديكي برضو من أنواع الكحة عند الأطفال. طيب إزاي نقدر نعالج الكحة عند الأطفال في البيت، وإمتى نقول لأ ده لازم تروحي للدكتور المعالج؟ ممكن نعالج الكحة في البيت، ممكن فعلا ناخد مضاد حيوي مع الكحة لو كان السبب بكتيري. برضه نقدر نعالج الكحة في البيت إن دايما نقول للأم الطفل لازم يشرب سوائل دافية كتير. وكتير من الأمهات بتشتكي إن الطفل بيرفض السوائل الدافية. يمكن إحنا عندنا أنواع كتير من السوائل الدافية، في ينسون، في حلبة، في كراوية، في نعناع، في تليو، في جوافة. كل الحاجات دي هتهدي الكحة عند الطفل. ودايما بنقول للأمهات يا ريت نحليها بعسل نحل مكان السكر، بس طبعا ما بنستعملش عسل النحل قبل السنة. ودايما الطفل لو عنده كحة عوديه ان هو يشرب سوائل كتير ومية كتير، ويشرب شوربة خضار ويشرب شوربة لسان عصفور. وممكن الطفل اللي عنده كحة الأم تدلك صدره بمرهم معين أو تدلك صدره بزيت زيتون هيهديلها الكحة. ودايما الطفل اللي عنده كحة محدش يدخن جنبه، ونقول له ابعد عن السجاير أو البرفان أو الدخان، ما تقفش جنب حد بيدخن. والطفل اللي عنده كحة لو هو خد شاور بالليل بمية سخنة الكحة دي هتهدى كتير. لو في مشكلة بسيطة في النفس مع الكحة ممكن نعمل جلسة بخار في البيت بمحلول ملح، نحط 2 سم محلول ملح، ده يهدي النفس للطفل. وزي ما احنا عارفين دايما بننبه أولياء الأمور إن الوقاية خير من العلاج. لازم تعودي طفلك إن دايما يغسل إيده باستمرار كده بالمية والصابون لمدة 30 ثانية قبل ما ياكل وبعد الأكل، هو راجع من الدرس، هو راجع من الحضانة، هو راجع من المدرسة، هو داخل من بره. دايما عودي طفلك إن يغسل إيده باستمرار. دايما نبهي على طفلك لما يجي يكح أو يعطس يحط مناخيره على فمه. ودايما قولي له لو لقيت مكان زحمة ابعد عنه، لو في حد تعبان ما تقفش جنبه. وطبعا تقوي مناعة طفلك من الحاجات الوقائية، السوائل الدافية هي علاجية ووقائية زي ما قلنا اليانسون والحلبة والكراوية والنعناع والتلي والجوافة. كل الحاجات دي هتقوي مناعة طفلك وهتحميه من الكحة. طيب انا ابني امتى اقول لا ده انا لازم اروح للدكتور، وما ينفعش ان انا استنى على الكحة دي، وما ينفعش ان انا اعالجها في البيت؟ رقم واحد، لو الطفل ده بيكح أكتر من 5 أيام ودرجة حرارته فوق 38 ساعتها لازم تروح للدكتور. رقم اتنين، لو الطفل ده بيكح وبقى حصل مشكلة في التنفس، الطفل مش قادر ياخد نفسه، نفسه سريع، عضلات صدره بتخش لجوه، ساعتها لازم تروح للدكتور. رقم ثلاثة، لو الكح ده أصلا لو الطفل ده عنده مشكلة على صدره أو عنده مشكلة حساسية، الموضوع بيبدأ بكحة والطفل بيتعب ويخش في التهاب رئوي، لا لازم الطفل ده تلحقيه بدري وتروح للدكتور. رقم أربعة، لو لاحظت إن شفة الطفل ديت بدأت تزرق يعني الأكسجين بدأ يقل لا ومعاه كحة لازم تروح للدكتور.
رقم 5 لو الطفل ده بدأ يكح ومع الكحة دي لقيت الكحة معرقة بدم، لا ساعتها لازم تروح للدكتور. رقم 6 لو الطفل ده بيكح ومناعته ضعيفة أو عنده أمراض مزمنة، ساعتها برضه لازم تروح للدكتور. رقم 7 لو طفلك قاعد يكح ومع الكحة ديت لقيت طفلك بيقل في الوزن، لا ساعتها لازم تروح للدكتور وتتابع مع الدكتور اللي انت ماشية معاه. ده كده كان الفيديو بتاع النهاردة اللي اتكلمت فيه عن ايه هي انواع الكحة عند الاطفال، وايه هي الاسباب اللي ممكن تسبب لي كحة للطفل، سواء كحة جافة او كحة رطبة، وايه هي طرق الوقاية وطرق العلاج اللي تحمي بيها طفلك من الكحة، وامتى اقول الطفل لا ما ينفعش يقعد في البيت ولازم يروح للدكتور المعالج. يا رب يكون الفيديو مفيد ليكم، وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زرار الجرس عشان يوصل لكم تنبيهات بكل الفيديوهات الجديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.